الحمد لله الذي أنزل الفرقان خلق الإنسان وعلمه البيان. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له خالق الإنس والجان، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله المبعوث بالهدى والقرآن، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما دارت القمران. أما بعد، فيا معشر الإخوان، عليكم بالعلم فإنه أساس العمل والتقوى. من تعلم الدين فقد رشد واهتدى، ومن تجاهل عنه فقد ضل وغوى. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقه في الدين. وقال عليه الصلاة والسلام: طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. واعلموا أن قدر الفرض من العلم علم العقائد والطهارة والصلاة والزكاة والصوم والحج على حسب الضرورة، وعلم حقوق الواجبة على الذمة. فمن لم يتعلم قدر الفرض يسأل عنه يوم القيامة، ومن لم يعلم أولاده يؤخذ فيه. وقال عليه الصلاة والسلام: والرجل راع على أهل بيته وهو مسؤول عنهم. وقال عليه الصلاة والسلام: فقيه واحد أشد على الشيطان من 1000 عابد. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وأحثكم وإياي على طاعة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله الذي أرسل بالحق بشيرًا ونظيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أرحم أمتي بأمتي أبو بكر، وأشهدهم في أمر الله عمر، وأصدقهم حياء عثمان، وأقضاهم علي، وفاطمة سيدة نساء أهل الجنة، والحسن والحسين سيد شباب أهل الجنة، وحمزة أسد الله وأسد رسوله. اللهم اغفر العباس وولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا. الله في أصحابي لا تتخذوهم غرضا من بعدي، فمن أحبهم فبحبي أحبهم، ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم. وخير القرون قرني، ثم الذين يلونهم، ثم الذين يلونهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين بالإمام العادل ذي القوة القاهرة والسلطة الظاهرة على الكفرة الباغية. واغفر اللهم لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى، وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم، وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأهم وأتم وأكبر. مساهم نمبر